السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في مطبخ تاعنا. أزول فلاون ونشوف يسونا الكوزين تاعنا. اليوم نديرو البساس بالفرينة القمح كامل صحي، وبزيت الزيتون صحي وبنين بزاف. ما تنسونيش باللايك، تنسونيش باللايك فضلا وليس امرا. اذا بسم الله نمر المقادير وطريقة التحضير. انا عندي هنايا 3 كيسان تاع فرينة قمح كامل، 3 كيسان. عندي السكر حسب الذوق، عندي سكر كاس قرب، عندي زيت الزيتون كاس قرب تاع هنايا، عندي الملح، عندي خمارة كيميائية sachet تاع خمارة وزن تاعو 10 غرام. شفنا نحط السميد، فرينة تاع فرينة قمح كامل، نحط 3 كيسان، نزيد الملح، نزيد السكر، نزيد sachet خمارة، زيد الزيت، بسس السميد تاعي بالزيت، زيت الزيتون bien sûr، بسس جيدا السميد تاعي. نجمع العجينة تاعنا بالماء، عندي كاس تاع ماء، نضيف الماء تدريجيا، عفوا. واش بقى لنا من الماء؟ كاين السميد اللي يشرب، كاين السميد اللي ما يشربش تاع القمح. نبسطوه، كل واحد كيفاش يحب، خشين شوية ولا رقيق. نقطعهم على الطرفاني هذا، نزيد منه، بعد نقطعهم هكا مقروطات، ديك زعما كاتي مقروطين. هسو العرض تاعهم، السمك تاعهم. طيبهم في الطاجين ولا في المقله فوق الفرن. لازم النار تكون ضعيفة شوية باش ما يحرقش. هنا نديرهم في المقله ولا في الطاجين نطيبهم. انا نطيبهم في الطاجين، كانت يطيبوا في الجهة هذه وبعد نقلبهم. هنا هو المبسس تاعنا اللي طيبناه هايل. بسم الله، نقسم وحده معكم. هايل هشيش. إذن شهية طيبة، وإلى اللقاء في وصفات أخرى إن شاء الله. كون جارين هنا ثاني مرة نعطيكم الصحة من قمامية نهار كنت إن شاء الله.